دونك ليكسبرسيون سي كيما كتلاحظوا ليست بشبيهه بلي دوز اكسبرسيون اللي اشتغلنا عليهم دابا شويه او بي. هنا ما يمكنليش ندير لا ديكومبوزيسيون كيما كتلاحظوا، وما يمكنليش نستعمل القاعده ديال الجداء، لان هنا في عمليه الجمع ما كايناش. انا كنحاول نذكركم بالاخطاء الشائعه باش ما ترتكبوهاش نتوما. هذه ما كايناش في عمليه لا الجمع ولا في عمليه الطرح. إذا هاد الحي زولة من بالكم، كاينه فقط قاعده وحده اللي عندنا في لا ملتيبليكاسيون سولمون. لا ملتيبليكاسيون لو برودوي دو دو راسين كاري كيعطينا اون سول راسين كاري، و لو برودوي في قلب لو راديكال عندنا ان سول راديكال. متفقين معايا؟ تري بيان. اذا شنو الحل في هاد الحاله هادي؟ باش نحسبوا طالبين في لا كيسيون كالكولي سامبليفي، وعندنا هاد ليكسبرسيون وعندنا زائد الوسط. كنذكر الزائد مستحيله بالنسبه للقاعده ديال لي راسين كاري، كاين فقط في لا ملتيبليكاسيون، ما عندناش لا ملتيبليكاسيون. شنو الحل في هذه الحاله؟ الحل في هذه الحاله هو اننا نرفعوا المربع على ليكسبرسيون كامله ونعتبروها اون سول ايدونتيتي روماركابل، غتكون لا بروميير ايدونتيتي روماركابل. لاحظوا معايا كي تكتب، دونك غنعتبروا نرفعوا المربع. دونك كايني ان راسين كاري كون راسين كاري 3 بلس راسين كاري 5 بلس 3 moins racine carré 5 puissance 2. رفعنا المربع، يعني بحال اللي قلت لكم اعتبرتها ايدونتيتي روماركابل الاولى ا او كاري بلس. انا كنذكركم بالقواعد دائما، كيعزيز عليا نذكر بالقواعد ملي نكونوا كنشتغلوا في لي زيكزيرسيس، باش تعرفوا راسكم انكم كتكونوا حافظين القاعده ميتريزينها مزيان عارفينها. اذا تبعوا معايا بالقواعد باش ما تمشيوش بعيد. بيان، نطبق ليدونتيتي روماركابل. دونك سي او كاري عندنا هنايا ايدونتيتي، هذه هي ا وهذه هي بي. دونك عندنا راسين كاري بويسونس 2 بلس 2 ديال القاعده فوا ا اللي هي راسين كاري 3 زائد راسين كاري 5 فوا شنو عاوتاني فوا بي هي racine carré 3 moins racine carré 5 plus b au carré. b هي racine carré، طبعا راه بين قوسين. طريقة الكتابة كنحاول انني نبين الكتابة مزيان. لاحظتوا عندنا a au carré plus 2 fois a fois b plus b au carré. لاحظتوا القاعدة؟ كنظن كلشي باين. نحسب دابا هنايا هنا لا غاسين كاري غادي تمشي مع لا بويسونس 2، لان عندي لداخل كلشي موجب، 3 موجبه غاسين كاري 5 موجبه، وبالتالي ما عنديش مشكل. دونك غيمشي لو راديكال، لو غون راديكال غيمشي. هاد لو راديكال اللي كنهضر عليه هو اللي مشى. تري بيان. اذا هاد جوج اعيد، هاد لا بويسونس هادي حيدت ليا الغاسين الكبير، ما حيدتش ليا لو بتي غاسين. لو بتي راديكال ديال 5، لو راديكال ديال 5 بقى مع 5. ردوا البال هاد المعلومه الله يسهل لكم، ما ديروش شي حاجه من داتكم من راسكم. 2 غيست 2. هنايا لاحظتوا هاد النوع الحساب بحال اللي درنا في الفيديو السابق، تقريبا فاهمينو. دونك كنحصلوا على غاسين واحد. انا غنحاول نذكر بنفس الطريقه باش حتى اللي ما تبعش الفيديو يعرف كيفاش يحسب ان شاء الله، اللي عاد التحق بلاشين يفهم شنو كنديروا. دونك هنايا طبقنا القاعده ديالنا غاسين ا عقلتوه ولا اعتبرت هذا غاسين ا. دونك غاسين ا فوا غاسين بي، هي القاعده اللي طبقنا. كنعاود نذكر، كنتمنى يكون التلاميذ كلهم داروا هاد الدرس هذا ديال لي غاسين كاري، لان كاين شي تلاميذ كانوا قالوا لي بان ما داروش في مؤسسات اخرى. كنتمنى ان الاساتذه يحاولوا يركزوا على هذا الدرس بزاف، مهم بزاف. دونك طبقنا القاعده ديالنا ها هي، وحصلنا على ايدونتيتي روماركابل الثالثه. كنظن طبقتها مباشره باش ما نضيعش الوقت. زائد هنايا واو حنا الغاسين كاري غادي تمشي مع لا بويسونس، ولكن 3 واش هي؟ حنا عندنا سوستراكسيون، خصنا ندرسوا واش 3 كبر من غاسين 5 ولا غاسين 5 كبر من 3. اذا لا رفعنا المربع ديال 3 ورفعنا المربع، يعني درنا المقارنه ديالهم بجوج في اللي كبر واش 3 ولا 5، رفعنا المربع كنلاحظ 3 بويسونس 2 9 وغاسين كاري 5 هي 5. اذا 9 سوبيريور
A5 وبالتالي 3 موان غاسين كاري 5 سوبيريور à 0 يعني 3 ناقص غاسين كاري 5 est un nombre la différence ici est positif. إذا ما يوقع حتى شي تغيير لو راديكال غيمشي مع لا بويسونس بطريقة سهلة بدون تغيير الإشارة. كنتمنى تكونوا فاهمين اش كنتكلم انا، الله يسهل عليكم. ولكن درت الطريقه ديال باش تاكدوا واش داكشي اللي قلب داخل لا غروند راسين كاري سورتو في حاله لا سوستراكسيون واش بوزيتيف ولا نيجاتيف، باش نغيروا الاشاره ولا ما نغيروهاش. تري بيان. دونك نكملوا، نخليو كل حاجه في بلاصتها بلاتي على الحساب. واخا كيبان لكم الحساب كاين شي حساب خليوه بلاتي ما تزربوش. دونك دو فوا هنا نحسبوا هادشي نيشان. دونك عندنا 3 غادي نخليها نمشي بشويه يعني التفاصيل باش نعاون التلاميذ اللي مازال ما داروش هاد الدرس ديال لي راسين كاري حتى هما يتبعوا طريقه. دائما عاوتاني ماشي مشكل، نصبروا على الحساب وصبروا معايا حتى نتوما الله يرضى عليكم. 9 موان 5 صافي راسين كاري 4 بلس 3 موان راسين كاري 5. غتقول لي يا استاذ اختصر. نقول لكم دابا كاين ممكن. لاحظتوا عندنا دو نومبر اوبوزي بلس راسين كاري 5 موان راسين كاري 5 مشى. دونك 3 غادي تحسب مع 3 دونك كتعطينا هي 6 بلس 2 فوا راسين كاري 4. كتعرفوا الراسين كاري ديال 4 هو 2 2 فوا 2 صافي 4. اذا لو ريزولتا فينال دو لوبيراسيون هو 10. متفقين معايا؟ بيان. كاينه لا سويت ابري، تبعوا معايا التتمه. دونك العمليه سي مازال ما انتهاتش، اللي قلنا مابقاش عندي البلاصه فين نكتب. دونك دابا العمليه سي حنا حسبنا سي او كاري وطبقنا القاعده ديالنا بحال اللي قلنا ليدونتيتي اعتبرناها ايدونتيتي ريماركابل الاولى، وحسبنا سي او كاري وعطاتنا 10. حنا بغينا هي سي على اساس نرجعوا دابا للسي اللي بغينا. سي شحال تساوي 10 خرجت لنا بوزيتيف. اذا سي est égal racine carré 10 tout simplement. سهل العمليه. كنظن كنتمنى تكون الطريقه واضحه بزاف وفهمتوا كيفاش نخدموا هذا النوع ديال العمليات وردوا البال مزيان الله يسهل عليكم. بيان دوزو لوبيراسيون سويفونت. دونك لا ديرنيير اوبيراسيون في هذا الفيديو هذا ان شاء الله كتلاحظوا دي راسين كاري كوند راسين كاري 7 بلس 4 راسين كاري 3. هنايا سامبليفيي و كالكولي. دونك كتلاحظوا ما كاينش لا القاعده لا ديفلوبمون لا فاكتوريزاسيون ايسي. كيفاش نخرجوا من هذا الحل هذا، كيفاش نديروا الحل. لا رفعنا المربع بحال اللي درنا للسي ما عندها حتى فايده. لا رفعنا المربع ما غتفيدنيش، غير هو هاد 7 بلس 4 راسين 3 من الاحسن اني نشوف نعوضها بكتابه اللي تكون عباره عن اون بويسونس تكون افيك لو كاري. يعني اننا نحاول اننا 7 بلس 4 راسين 3 نكتبها سو فورم دين ايدونتيتي. علاش؟ باش منين تكون عندي منين نعوضها في السولو راديكال يعني نكتبها سو فورم دين ايدونتيتي. غادي تلاحظوا لحد 7 بلس 4 راسين 3 حسبتها او لقيت الكتابه على شكل ايدونتيتي كوم سا ا بلس بي. غادي تمشي ليا لا بويسونس او لو راديكال يمشي افيك لا بويسونس وتبقى ليا ا بلس بي. هذه هي الفكره. كنتمنى دابا حنا خصنا نقلبوا على هذاك بوتي ا بوتي بي باش ممكن اننا نوصلوا ليدونتيتي كون شيرش. كنتمنى تكون الفكره واضحه. طيب كيفاش ندير؟ دونك حنايا دابا كتلاحظوا نعتبروها ايدونتيتي، يعني غنحاول اننا بحال اللي قلت نعتبروها ايدونتيتي وميرد. دونك نمشيو لاخر عمليه ان شاء الله في هذا الفيديو اللي هي دي. كما كتلاحظوا قدامكم العمليه هنا ما شابهاش بالسي، يعني ممكناش نرفعوا المربع هنا ونرفعوا المربع هنا، ما تخدمش هذه العمليه خاطئه اللي درتوها انايا. هذيك كانت عندنا ديك الحاله بحال اللي كتشبه بالسي ممكنه، هنا ما يمكنش. اذا شنو المخرج من هذا المشكل؟ دونك المخرج هو اننا نحاولوا ان 7 زائد 4 راسين كاري 3 نحاول نكتبها سو فورم دون ايدونتيتي. طالما لو راديكال كيمشي مع لا بويسونس ديال 2 اذا كان طبيعي انني نمشي نفكر في
في ليدونتيتي نحاول انني نكتبها سو فورم دون ايدونتيتي، يعني غنحاولوا نبحثوا على ا شحال كيساوي و ب شحال كيساوي. طبعا ليدونتيتي كتعرفوها، دونك عندنا 7 غاسين 3. نحاولوا اننا نتفكروا ليدونتيتي ها هي، دونك 2 ا بي بلس بي او كاري. دونك احتمال كبير 4 غاسين 3 هي لو ريزولتا ديال 2 فوا ا بي، و 7 بلس او ا او كاري بلس بي او كاري هو لو ريزولتا ديال 7. كنتمنى تكون فهمتوا واش كنقصد. اذا نحاولوا نديروا واحد الحاجه، سيتادير دونك 4 racine 3 est égal à 2ab et 7 هي لو ريزولتا ديال او او كاري بلس بي او كاري. دونك كتلاحظوا كنتمنى تكون الفكره واضحه شنو كندير او ليش باغي نوصل انطلاقا من الكتابه. بيان، دونك هنا صعيب انني نقلب على ا و بي في هاد ليكسبرسيون هادي. غنحاول انني نستغل الاولانيه كيفاش هاد القضيه ديال نستغلها. نخرج ا بي من هنا، دونك لاحظتوا نخلي ا بي في الطرف اليمين وتعطينا 4 racine 3 sur 2. دونك ا بي est égal، لاحظت زلت 4 مع 2 غتبقى ليا 2 فوا racine 3. اذا اش كيعني ا فوا بي؟ دونك لا كتبت شويه الكتابه هكا بشكل واضح. veut dire quoi ça? A fois B est égal à 2 fois racine 3. Veut dire que A est égal à 2 et B est égal à racine 3 ou A est égal à racine 3 et B est égal à 2. دونك طالما عندنا في لاديسيون بالنسبه ليدونتيتي باش عرفتها انها هنا ايدونتيتي الاولى لان هنا عندنا زائد، لو كانت عندنا ناقص هنايا غادي نعتبروها ايدونتيتي الثانيه وغادي تكون بنفس طريقه الاشتغال. اذا هنايا تقريبا حصلنا على بوتي ا بوتي بي اللي مطلوبين منا. باش نتاكدوا غادي نحاولوا اننا نشوفوا واش فعلا ايدونتيتي 7 زائد 4 racine 3 هو لو ريزولتا ديال نوتر ايدونتيتي. دونك لا اعتبرناها ايدونتيتي جوج زائد racine 3 بويسونس 2 وحسبتها، دونك غتعطيني هي 4 زائد 4 racine 3 بلس 3. لاحظتوا زربت انايا شويه لان ديجا 4 هي 2 على بويسونس 2، لا طبقنا ليدونتيتي ديالنا نيشان. 4 زائد 3 صافي 7 بلس 4 racine 3. اذا النتيجه اللي وصلنا لها صحيحه. بحال اللي قلت لكم سواء اعتبرت ا هي جوج و بي هي racine 3 ولا ا هي racine 3 و بي هي جوج لا ميم شوز، لان الضرب او الجمع تبادلي عفوا، يعني ما عندناش الاشكال هنايا. اذا حنا وصلنا للنتيجه اللي مطلوبه منا وبالتالي غنعوضوا. كنتمنى تكون الفكره وصلت. دونك نحاولوا اننا نكملوا الجواب. نخلي لكم هادشي هنايا باش تعرفوا الطريقه. دونك دي غنعوض دابا، نخلي لو راديكال ديالي و7 زائد 4 racine 3 هي القيمه الجديده ديالها هي جوج زائد racine 3 puissance 2. très bien. 2 plus racine 3 بوزيتيف، يعني داخل القوس بوزيتيف، ولا بويسونس ديال 2 غتمشي مع الراديكال، و دي فينال بالنسبه لنا هي 2 بلس racine 3. وحنا لقينا التبسيط ديال ليكسبرسيون دي الاصليه. هذه هي الفكره ديال هاد العمليه، وكنتمنى يكون الفيديو راق الاعجاب ديالكم. ولا كان شي حاجه ما شي خطا او شي معلومه ما وصلتش، مرحبا بالاسئله ديالكم. كنتمنى تكون طريقه الشرح فاتكم وعطيتكم فكره جديده هنا في هذا الفيديو هذا، وان شاء الله بحاول الله نشوفكم في فيديو ثاني. تبارك الله عليكم. السلام عليكم.